السلام عليكم. اليوم معنا فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنعملوا بحال اللي كنقولوا حنا في الشمال كنعملوا بويوس. غنعمل معكم اليوم ان شاء الله بويوس. فوالا غنعطيكم المقادير. هنايا عندي نص كيلو ديال الطحين، عندي كاس صغير السكر، جوج بيضات، عندي مغروفه ديوغور ضم مسوس، مغرفه صغيره د الملح، عندي كاس د الحليب، كاس صغير هذا كاس العنبه د الزيت، فاني، مغروفه كبيره ديال خميره الخبز، واحد ساشي الخميره د الحلوى. صافي، يلا خليكم معنا باش نوريكم كيفاش الطريقه. غنخليو الخميره تفاعل هنايا شي 2 دقائق ولا 3، من بعد نرجعوا نكملوا الخدمه ديالنا ان شاء الله. الا تبعتوا هاد الطريقه هذه اللي غنعمل انا غيجيوكم بويوس كيحمقوا. صافي نبداو ان شاء الله على بركه الله. هنايا غنعملوا ديك النص السكر، نص كاس السكر. فوالا غنعملوا مغروفه الخميره ديالنا، خميره الخبز، حبوب ولا يا اللي كاينه. غنعملوا كاس د الحليب دافي ماشي سخون، دافي، كاس د الحليب دافي. فوالا هيدا غنحركوهم شويش مع بعضيتهم. غنخليو الخميره تفاعل هنايا. نغطيو بهاد البلاستيك ديال السلوفان، نغطيوهم 2 دقائق لما كان ولا 3، غير تفاعل معنا الخميره. نشوفوا بحال بدات كتنفخ، وديك الساعاتك نعللوا عليها. صافي شاهي تفاعلت معنا الخميره. دابا نبداو. صافي غنحرك هيدا شويه باش انا نعملهم يتعجنوا في الماكينه. اللي ما عندوش ماكينه بيدو. فوالا صافي نزيدو هاد نحركوها. ونضيفو عليها ديكات الزيت، مغروفه كبيره د المسوس. ما عرفتي واش كيبان لكم. غنعمل قطرات من الفاني، واللي عنده شاسي يعمل شاسي. غنعمل 2 بيضات. غنعمل بيضه وحده مكموله، ووحده غنعمل غير بيض ديالها، وصفر غنخليه في الاخر باش ندهن به بويس ديالي. فوالا فوالا الصفر غنخليه باش ندهن به. خدمه هنايا غنخدمها واحد 2 دقائق، من بعد نضيف لها شويه طحين. دابا نبداو نضيفو الطحين بشويه بشويه.
دابا يمكننا نعملوا ديك الخميره ديالنا. نزيدو نضيفو الطحين. بغيت نقول لكم خصو العجين يبقى خفيف شويه، فوالا باش كيجيونا بويوس بحال اللي خصنا حنايا. شفتوا العجين باقي خفيف. هيدا نخليوه. شفتوا معايا باش هو خفيف كيلصق في اليدين. دابا غندهن يدي شويه، فيه شويه زيت نباتي شويه، وغنحركو هنايا فوالا باش من تخمر لنا ملي نجي نجبدو العجين ما نجبروهش يلاصق. صافي غنخليها هنايا حتى تخمر، عاد نخرجوها. غنعملو نفس العمليه اللي عملنا قبيله، نغطيوها بلاستيك سلوفان ونخليوها حتى نشوفها علات، حتى نشوفها خمرت. تقدر دير لك حسب الجو، تقدر دير لك 4 ساعات، تقدر دير لك حتى نص ساعه. دابا ما شاء الله الجو كيسخن، الحاجه دغيا كتخمر. فوالا نخليوها هيدا، من بعد نرجعوا ليها. تعالت خمرت، خليتها نص ساعه. نعاود ندهن يدي شويه باش ما تلصقليش ما تلصقش. انا نخرجوا من هذيك الهواء. هنايا صافي. دابا نبداو نعملوها قريصات. صافي الطاوه ديالنا عملنا فيها كاغيط. هذا من احسن يكون، حيتاش بصراحه ما كيخليش الحاجه تلصق، واللي ما عندوش يعمل الطحين. نتمنى تكون كتشوفوني مزيان. اللي بغاهم صغارين نعملوهم صغارين، اللي بغاهم كبارين نعملوهم كبارين. انا ما نعملهم ما صغارين ما كبارين، معوضين. شوفي العجينه كيفاش هي خفيفه. هاد اللعبه هي في العجينه باش كتبقى خفيفه، باش كيجيو هشاشين. دابا غنعمل لهم ندهنهم ببيضه. ها هي فانيه عندي هنايا صفر د البيضه داك اللي خليته قبيلاتي.
هو عملت معاهم غير فصغيره د الحليب باش كتزول ديك الزفره د البيضات. فوالا عندي هنايا شويه الجنجلان للتزيين، وعندي نواء فيلي ما حمرتوش حيت اصلا ملي غيدخل الفران غيتحمر راسو. فوالا نبداو ندهنو شويه. بعدتهم على بعضهم باش ما يلصقوليش، حيتاش ما كيتنفخوا باقي غيخمروا. دابا نعاود يخمروا غير واحد دابا من واحد 10 دقائق هيداك صافي. ديك الساعه نعملوهم في الفران، يعني ديك ملي كتزيد لهم 10 دقائق كيزيدوا يتنفخوا، ملي كيدخلوا الفران عاود كيزيدوا يتنفخوا. عليها بعدتهم على بعضهم. نعاودو لهم هيدا شويه باش يجيو محمرين، واللي كيعجبو يزيدوا يتحمروا بزاف، اللي كيعجبو مذاق نيسكافي عمله. انا ما كنبغيش نعمل على ولادي لان ما كتعجبهمش. شويش غنعملو بالزنجلان وشويش غنعملو بالنوا د ايفيلي. عملت لهم دابا دهنتهم قبل ما يزيدوا يخمروا، حيتاش ملي كيخمروا ملي كتجي دهنوا داكشي بحال كيتنفسوا، ما كيبقاوش هذاك منفخين. عليها بغيت دابا نعمل لهم ندهنوا نعمل لهم الزنجلان والنوا د ايفيلي باش من ديك 10 دقائق نزيد لهم يكونوا ساهلين يدخلوا الفران. فوالا ساهلين، كنتمنى تجربوهم كيجيو ساهلين. صافي هنا ساليتهم دابا شي 10 دقائق وندخلوهم الفرن. من نخرجوهم خليكم صافي ها هما خمروا لنا، سالينا ديك 10 دقائق. دابا غندخلوهم الفرن بحال اللي قلت لكم 180 درجه، ويفتحوا غير من تحت حتى يطيبوا من تحت ويفتحوا لهم من الفوق. ها هما وجدوا معنا بويز ديالنا كيجيو مزيونين وهشاشين ولدادين ثلاثه ديال الحاجات وساهلين. وجربوهم وتردوا عليا في كومونتير كيف جاوكم، وان شاء الله غيجيوكم زوينين. انا هذه الطريقه سهله وواضحه. وشكرا بزاف، وإلا عجبكم الفيديو ديالي خليوا لي لايك ابوني وشكرا.